السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم الحباب؟ ان شاء الله تكونوا كل لاباس وباحسن حال. راح نبارطاجي معكم وصفه كيكة الليمون. بنات، واش نحتاجو؟ نحتاجو un récipient تلوحوا فيه ربع بيضات ولا ديروا بال batteur. انا راح ندير في ال pétrin. لوحت لها كاس سكر، شوي vanille، ونخليهم يتخلطوا البنات حتى يضاعف الحجم تاعهم. حطيتهم في la vitesse يعني 7، انا عندي حتى 9، درت la vitesse 7 البنات وخليتهم يتخلطوا حتى تشوفوا الخليط تاعكم رجع ابيض وضاعف الحجم تاعو كيما راكم تشوفوا. كي ترجعوا توصلوا l'étape هذه، واش ديروا؟ نقصوا في ال pétrin تاعكم ولا ال batteur ثاني، نقصوا فيه ولوحوا نص كاس تاع زيت وكاس تاع حليب وخليو غير الخليط تاعكم يتميلونجا بالعقل. يعني ما ça y est، انا طلعت الخليط تاعي، ما نحتاجوش دركا نزيد نطلعو، غير برك يتخلطوا. ولوح لهم وحده تاع خميره تاع gâteau. Après البنات، نحيهم من ال pétrin وندخلهم الفرينة بيدي زعما بلا la fouet. البنات، هنا ندير فيها انا des fois نلوح فيها زوج كيسان ونص، des fois زوج كيسان، ça dépend. البنات، هنا لوحت زوج كيسان d'un coup. Après البنات، نخلطها غير بالعقل. شوفوا راهي on dirait une mousse. ما تخلطوهاش يعني في بعضها parce que قادرة تودروا الهواء اللي لداخل. غير خلطوها من التحت، ضربوا من التحت وطلعوا من التحت وطلعوا الفوق وخبطوا la fouet تاعكم. Après البنات، نزيد لها هنا راني حطيت ال portable يعني في ال support. هنا راني نعطي لكم كيفاه نخلط باه نغاردي toujours الهواء l'air اللي لداخل، soit le مسكوتشو، soit ديروا la génoise ولا اي كيك هكا la façon يعني اللي تخدموا بها. Après البنات، واش ندير؟ نشوف هنا الخليط تاعي مازال ناقص شويه، نزيد له تقريبا نص كاس، نزيد ندير نص كاس تاع خميره نتاع فرينه ونفرغ غير شوية كما راكم تشوفوا. سما داك نص كاس دخلوه غير بشوية حتى تشوفوا الخليط تاعكم تماسك، mais ماشي يكون تماسك بزاف، يعني يجيكم la pâte تجيكم خاثره، الخليط يجيكم خاثر بزاف. Après البنات، تجيكم معجنه. تسمى وين يكون خفيف وين يكون مليح. وطياب يطيب لكم على le feu doux، يعني vraiment نقصوا الغاز تاعكم باه تطلع وطيب لداخل، خاطر كون تزيدوا لها الغاز على سبيل المثال 180، automatiquement راح تطلع وتحمر ولداخل تبقى لكم liquide. تسمى طيبوها على 160 ولا اقل من 160، خليوها طيب على le feu doux، تقريب طيب لكم في ساعة. هنا البنات، حكمت ال moule تاعي، درت له شوية زيت وفرينه باه نيفيتي انها تلصق. نفرخها، شوفوا البنات كيفاه هاي باينة خفيفه. نفرخها ونخليها طيب. En attendant البنات، انا حنديرها ب la crème pâtissière. La crème pâtissière راهي كاينه la recette تاعها، اللي حبت نحط لها الرابط. واش درت البنات؟ حطيت 500 ملل حليب، يعني نص لتر حليب، خليتها فاضت مع شوي vanille. ومن جهة اخرى حطيت فيها récipient، درت جوج بيضات معاهم 100 غرام تاع سكر، 45 غرام تاع نشا، خلطتهم. بعد كي فاض الحليب لحتو عليهم، بعد عاود رديتهم في الكاسرونه وخليتها la crème تاعنا تخثر. كي نحيتها من الغاز البنات، عصرت نص حبه تاع ماشي نص حبه، نص كاس تاع قارص، ما جاوني زوج حبات البنات، وحطيتها فيهم. كي حطيتها على الاول راهي تحللت شويه، بعد غير خلطتها ماشي فوق الغاز، على ال plan travail، عاود حكمت روحها. هنا الكاطو راهو طاب البنات، نديموليه غير بالعقل. حطيته على ال papier cuisson كيما راكم تشوفوا البنات. انا بغيتها تجيني، هي راهي خفيفة ما نحكي لكمش، بغيتها تجيني juteuse لداخل، يعني تجي شغل مبلوله. درت لها شربات. كيفاش الشربات تاعي انا هذه خدمتها؟ درت 100 غرام تاع سكر مع 100 غرام تاع ماء. من بعد تحبوا تلوحوا لها le goût تاع citron، l'arôme تاع citron، ولا انا درت غير vanille البنات وتشربوها. هذه الشربات اللي نعطيها لكم، نقول لهم ال sirop اللي تشربوا به la génoise تاعكم، surtout تاع les layer cake design. هذه هي اللي تخدموا بها، واللي يحب يدير بالحليب يدير بالحليب. 100 غرام 100 غرام، 200 غرام 200 غرام، كيما ديروا السكر كيما ديروا الماء. يعني هذه قاعده، يعني كيما يقولوا واحد قرايه، ماشي درتها من راسي. هنا بعد ما شربتها البنات، ها هي كي la crème pâtissière حطيتها بردت، غطيتها papier film باه نيفيتي ال contact، حطيتها بردت. هنا غير خلطتها، شوفوا راهي vraiment une crème وبارده. La génoise تاعي راهي بردت déjà، ديروهاش عليها سخونه، خليو la génoise تاعكم ترب الكيك يبرد وتلوحوا la crème عليها باردة وتخليوها في الفريغو والبنات، وطلعوا الميرانغ تاعكم. الميرانغ تاعي déjà la recette راهي كاينه في القناة تاعي البنات. ميرانغ انا عندي بيضة، بياض بيضة وندير لها زوج مغارف تاع سكر، هذا ما كان. سما درت ربع بياض تاع بيض، يعني ربعه، لحت لهم ثمانية نتاع مغارف تاع سكر وشوي vanille. Bon البنات، هنا وجدتها خليتها في الفريجيدير. هنا نحيت ربعه تاع blanc d'œuf، تاع بياض بيض، نلوح له شوية قرصة تاع ملح ونخليه يطلع البنات، كما نقولوا حنا blanc de neige يطلع لنا. Après البنات، نحكم انا ندير في. Un bol ندير 8 مغارف تاع سكر ولحتهم شوي vanille. Après البنات، هنا راني زربت لكم la vidéo. Après البنات لوح d'un coup كي نشوفها طلعت blanc de neige، البنات لوح لها هذاك السكر d'un coup، يعني ماشي اللوح بشويه. المهم البنات، انا عندي plusieurs recettes تاع الميرانغ، عندي meringue italienne، meringue américaine، meringue اسمها نتاعنا حنا تاع بكري تاع الخناشله. المهم عندي plusieurs recettes. انا هذه نعطيكم la recette تاع الميرانغ نتاعنا حنا، يعني تاع البلاد، voilà. خاطر الاخرى كيما نقولوا حنا italienne، لازم نذوب السكر مع ال blanc d'œuf على bain-marie باه نطلعو ونخلط فيه même le sucre glace. هذه انا نخدم بها. على هنا طار شوية هكا كما تشوفوا السكر، parce que انا يخدم بال ventilateur، راهو الحال عندنا سخون سخون سخون، ما نحكي لكمش. Voilà، هنا كنتو تشوفوا فيها بعد ما طلعت blanc de neige، لحت لها هذاك السكر اللي درت له شوي vanille. كما قلت لكم، بيضه، بياض بيضة وحده، نديروا لها زوج مغارف تاع السكر، وديروا زوج، سما 4، 3، 6، وتطلعوا نتوما كل واحد على la quantité اللي يحبها. هنا البنات شوفوا كيفاش جات حكمه روحها، ميرانغ راهي bien prête، يعني راهي magnifique. هنا واش نديرو؟ نوجد كلش تاعي، نجيب la poche à douille البنات ونحكم la douille. هنا حنخدم بال AM ويلتون البنات، نحطها في la poche ونحكم هذا le verre اللي تشوفوا فيه، هذا تاع verre à mesure، نبدا نعمرها ونحكم ونبدا نخدم كي تشكلوا. من بعد كل واحد يخدم واش بغى ب la douille اللي بغى. انا عطيت لكم برك les bases ونعطيت لكم يعني la méthode. Déjà tarte citron، عندي plusieurs recettes تاع le citron في القناة تاعي كيما في الصفحة تاعي. عندي même les cupcakes تاع citron، عندي tarte citron اللي نديروها تاع la pâte à sablé عندي، mais هنا بدلت، بغيت نديرها في الموسكوتشو ويجينا مشرب، يعني يجي juteux. تخيلوا نتوما موسكوتشو déjà شارب، يعني راهو طري مبلول داخل، وتزيدوا له la crème pâtissière وال meringue و la crème pâtissière goût citron مع هذا السخانه، هذا واش مليح مع الميرانغ، ما نحكي لكمش واحد le goût، ما نحكي لكمش، والله ولا اروع. هنا البنات وش هو في هذا، في اللي يحب يدير cake au citron، لازم ال meringue automatiquement لازم يكون عندكم الشاليمو. هنا بالشاليمو غير برك نحمر بشوي، ما نقربش لان نحرقهم، يعني نمشي على tout غير juste juste باه ما يتحرقوليش، و j'essaie نقيسهم كامل. هذه هي الوصفة تاعنا. هنا راني درتهم كامل، مبغيتش نكثر لهم باه ما نحرقهمش، باه ما نفزد لهمش le charme تاعهم. هنا من بعد نزينهم بشرائح تاع القارص، والوصفه تاعنا راهي واجده وجات، ما نحكي لكمش، جات المسكوتشو خفيف و même temps juteuse، قاعد كيما les babas تاع بكري. والبغريره البنات، يعني حنا نقولوا لهم الغرايف ناس الشرق. Bon، راكم تشوفوا كيفاه معينين. الوصفة راهي كاينه في القناة تاعي وفي الصفحة تاعي، يعني درتها plusieurs، درتها même live، يعني وصفه سهله، ديرهم في 5 دقائق، يعني ما تطولوش معهم. هنا قصيت الكيكه تاعنا، شوفوا كيفاه جات مبلوله، جات بنينه. شوفوا هنا، شوفوا البنات كيفاه خفيفه، vraiment جات هايلة. هذه هي الوصفه، نتمنى تعجبكم، نتمنى ما تحرمونيش من like، يعني على الاقل تقدروا المجهودات تاعي مع هذه السخانه. انا نقول لكم بقاو على خير ان شاء الله، la prochaine recette معنا. بالسلامه، وربي يخليكم وربي يحفظكم ان شاء الله يا ربي. هيا بسلامه.